مساء الخير عليكم. اليوم عندي خطوبه سوري اوكراني بفيينا، طبعا قاعة كلش حلوة. الف مبروك العرسان، وربي ان شاء الله تتموا على خير. تحياتي للجميع. طبعا نبلش ترتيب الطاولات، شوفوا شلون حلوة مرتبه. طبعا كل مكان عليه اسم الشخص اللي يقعد على مكانه. الكوشة كلش حلوة مرتبه. راح اصعد هسه من فوق اشوفكم المكان من فوق، من مكان العرسان شلون يشوفون القاعة. طبعا مكان الدي جي، والحلو بالموضوع ايضا كاتبين اسمي مع الورد، كلش كلش حلو. شكرا، طبعا كلش حلو. يلا صب صب. الضيافة العربية، طبعا الحلويات التونسية موجودة، واكيد اكيد القهوة العربية. هسه بلشوا المعازيم شوي شوي يجون. طبعا انا حاط ريمكس حلو، هسه اقوم اخلي اغاني متنوعة. وهسه نرجع على دخلة العرسان، طبعا مثل ما خططنا. وبعد على طول صار تلبيس المحابس. ألف ألف مبروك العرسان، ربي إن شاء الله يتمكم على خير. بلشنا بالأجواء الحلوة والرقص. وأكيد أكيد لازم تكون الدبكة موجودة. وطبعا لازم تكون الزفة السورية موجودة. والصورة الجماعية. وهسه نجي على البوفيه. طبعا ما احكيكم كان كلش كلش طيب، صدق يبيض الوجه. طبعا بعد البوفيه الحلويات، طبعا البقلاوة والحلويات التونسية كانت موجودة، كلش كلش طيبة ما احكي لكم. هسه فقرة الجاتو، والف مبروك العرسان. بعد ما الناس راحت بقوا بس الشباب، سوينا after party، يعني disco party، كان كلش كلش حلو، تونسوا.